زين عصا يا زين شبان يا مولاي السلطان احفظ ويا لنا من العين صراوي نشيد باركم سعود عصام بصحة وسلامة إن شاء الله وتكون ذرية صالحة إن شاء الله. فيليسيتاسيون. بغيت نقول لعصام ألف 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 مبروك ولامية على سلامتك وألف مبروك زيادة ديال داك الغزال إياد اللي هو تنعتبرو دابا ولدي باسكو عصام خويا ولامية أختي وأنا جد فرحة نكون معاهم في هاد النهار اللي كنت نورمال نكون فيه والتواجد ديالي سبونتاني وما كانش فيه السؤال ولا الشك لأنه ما كانش محسمة الفرحة واللي حرم شي واحد من هنا والزيادة ديال أن أونفون وأن بيبي ما بحال فرحة وأنا فريمون كان سعيدة معاهم وسعيدة ليهم والله إن شاء الله يتربى في عصام. الحضور ديالي مع السي عصام كأخ ديالي وعزيز وغالي وسيرفيابل وولد الناس وما عندي ما نقول وعاد دابا قلت لواحد من الزملاء ديالكم هذا راه السلام ديالو فهمتي خصنا نجيبو السلام ونغنيو ونديو خصنا نجيبو الكادو تا هو. فرحانه بزاف لخويا عصام ولميا هما اصدقاء وعائله واياد كنتمنى ليه ان شاء الله حياه زوينه في كنف بابا وماما وعقبا اللي ما عندوش ان شاء الله. بغيت نقول الف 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 مبروك للصديق ديالي عصام وشما وحرامه يتربى في عزكم ان شاء الله وتشوفوا كما بغيتوا. فرحانين بزاف اننا حاضرين اليوم معاك فوالا زيدونا مازال شي وليدات اخرين. الله يكمل بخير كبر في عزهم ان شاء الله.